بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنعمل معاكم فاصوليا خضرا، الموسم بتاعها اليومين دول، واحلى فاصوليا اليومين دول تاخديها خضرا كده وطريه. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. معلش انا كنت بدأت ونضفتها وغسلتها وقطعتها، فقلت اخلي قرنين كده اقطعهم قدامكم. انا بقطعها كده حلقات صغيره وبسمبوكسه اهو بميل كده. هي دي طريقة أمهاتنا من زمان، بس أحلى طريقة بصراحة، وبتطلع طعمها جميل وملهاش حل. اهي بتقطعيها بميل كده وصغيرة، متبقاش كبيرة، وفي ناس بتقطعها برضو كبيرة، بس أنا بعملها بالطريقة دي، صغيرة كده وبميل، زي ما والدتي الله يرحمها كانت بتعملها. ما غيرتش الطريقة دي خالص، بنعملها ني في ني وبتطلع في منتهى الجمال، ما بتسبكيش ليها الأول. اهي تقطعيها كده بميل، وبتكون اليومين دول بقى خضرة كده وطرية وجميلة. لكن لو ناشفة والموسم بتاعها خلصان بتلاقيها بتطلع كده من الجنب وانت بتقطعيها زي شعر كده معاكي، متبقاش حلو. هي اليومين دول الموسم بتاعها. تعالوا بقى نشوف الطريقة ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ. هنا بصلاية كبيرة ومقطعاها قطع صغيرة، وغسلت الفاصوليا واحطها عليها. نبدأ كده نحطها. بعد كده نحط لها بقى التوابل، معلقة صغيرة فلفل اسمر ومعلقة صغيرة كمون، هما دول بس. والملح ده في الاخر، اوعي تحط لها ملح قبل السوا. تقلبيهم بقى في قلب بعضيهم، بصل مع الفاصوليا مع التوابل، تقلبوا كده مع بعض. وبعد كده نروح على النار بقى نحطهم. ربنا يكفينا شر النار وعذابها، الدنيا واخره يا رب. تعالوا بقى نروح على البوتاجاز ونحطها. حطيتها اهي، ولا حطيت لها سمنه ولا اي حاجه. انا هسيبهم كده على النار واقلب بس فيها كل شويه. هي الفاصوليا والبصل بينزلوا السوائل بتاعتهم، وافضل اقلب بس فيهم كده لحد ما يشربوا السوائل تاني. هنا معايا قرنين فلفل حامي، ده براحتك، عايزه تحطيها حطي، مش عايزه براحتك، بس احنا بنحبها يعني مشطشطه. وهقلبهم برضو في قلب بعضيهم. ايدك فيها على طول عشان ما تلزقش في الحله او تتلسع منك. ايدك فيها على طول، بتقلبي باستمرار لحد ما تلاقيها شربت السوائل اللي هي نزلتها في الاول كده. خلاص بقى تبدأي بقى تظبطي لها بقى حاجتها. ابدأ اقلب كده فيها كل شويه عشان بس ما تلسعش منك. هي الطريقه سهله وجميله، ما فيهاش اي حاجه. اهي دي طريقه امهاتنا، ما بنسبكش الفاصوليا خالص، بنعملها ني في ني، بصراحه بتطلع تحفه. برضه هقلب تاني، يعني ما تسيش عنها. انا بعمل حاجه وارجع ارد عليها تاني، اعمل حاجه وارجع ارد. انا كنت عامله في اليوم ده بطايه وكنت بسويها. زي ما انتوا عارفين حبايبي، انا ما شاء الله بربي عندي وحاجتي كلها من البيت، انا ما بشتريش حاجه من بره. هنا خلاص بقى هنزل لها بمعلقه سمنه، معلقه كبيره، وهقلبهم في قلب بعضيها. هي دوبك بس تشمع بالسمنه اهي، شمعها بس بالسمنه. هسيبها بتاع دقيقه كده، مفيش كمان، هرجع لها تاني. بصوا بقى ما شاء الله الحله من تحت، ارضيه الحله زي الفل، ولا اتلسعت ولا حاجه، عشان ايدي فيها على طول. اوعي تسهي عنها، عشان هي بتنزل السوائل بتبقى حاجه قليله، بس طالما انت معاكي على طول ايدك فيها مش هتتلسع منك ان شاء الله. كده خلاص بقى هروح افرم توم وهجيبه لها اهو، حوالي 5 فصوص كده كبار، فرمتهم وهنزل عليهم بيهم. برضو هشوحهم معاهم التوم مع البصل كده مع الفاصوليا. الريحه بقى مش قادره اقول لكم. هو ده اكلنا المصري ما شاء الله، اللهم بارك.
ضلي برضو ايدك فيها تقلبي. بصي ارضية الحلة زي ما هي ما شاء الله، اتلسعت ولا اي حاجة فيها اتغير، عشان انا ايدي فيها. كانت الله يرحمها والدتي توقفني جنبها وتقول لي ما تروحيش في اي حتة، قلبي في الحلة كده باستمرار اهو. وهنا بقى يا بنات هجيب الطماطم ضربتها في الخلاط وهجيبها وهقلبها فيها واروح سايباها بقى الطماطم تتسبك وتشرب الفاصوليا تشرب منها وتستوي. برضو لحد دلوقتي احنا ما حطيناش ايه ملح خالص، هنسيبها كده. اروح بقى اعمل الرز على العين التانية وهغطيها هي ومع نفسها. هنا احط لها معلقة بابريكا، هنقلب كده وهسيبها بقى. ان وصلتوا معايا لحد الفيديو هنا يا ريت ما تنسونيش في الشير واللايك واشتراك في القناة. هنا خلاص اهي، اقلبها برضو واشوفها، لو استوت هحط لها الملح، ما استوتش لسه هسيبها. هغطي عليها تاني لسه، اروح بقى اشوف ورايا ايه وارجع لها تاني. هنا خلاص رجعت لها، لقيتها شربت بس السوائل بتاعتها والطماطم نشفت كمان. اجيب لها بقى شوربة واحطها عليها اهو، مجين من الشوربة زودتهم عليها، وحتى ده مش مكمل يعني اهو. تقلبيهم فيه بس كده، قلبهم كده ونسيبها تكمل سواها برضو. واروح اشوف انا بعمل ايه تاني. ما هي انت وشطارتك بعد، يعني ممكن تعملي كذا حاجة وانت في وقت واحد في المطبخ. اهي هنا بقى خلاص هنقلب تاني وهسيبها بقى تستوي مع نفسها. هنا هحط لها بقى معلقة الملح، معلقة واحدة صغيرة. الملح بقى ده حسب ايه راحتك انتي، بس انا حطيت لها معلقة صغيرة لان الشوربة برضو مظبطه لها ملحها، فما زودتش اكتر من كده، معلقة صغيرة. انا كده هنا بس هسيبها تستوي كده مع نفسها تشرب من ملحها وخلاص، على كده هطفي عليها. اهي هنا استوت اهي ما شاء الله، الله اكبر، اللهم صل على النبي. اهي بصوا شكلها وجمالها. وعملت جنبيها شوية رز وحمرت البطاية، بس البط كنت مقطعاه اهو. يا رب تكون عجبتكم الطريقة، وان عجبتكم شير ولايك واشتراك في القناة اهو. غرفنا اهو منها وهنروح بقى نتغدى. اتفضلوا معانا.